بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي لكم تحياتي، أهلا وسهلا بكم مع قناة النورانيوم. أنا مستر نور. كنا بدأنا معاكم سلسلة السكول بوك، والنهاردة إن شاء الله هنتكلم على تشابتر 4، وده رقمنا 0162 87 180. ده رقم الواتساب لو عندك أي استفسار، يا أهلا وسهلا باستفساراتكم على الواتساب، وإن شاء الله وده رقمنا التاني برضو للتواصل. هنبدأ إن شاء الله مع أول question. بيقول لي choose the correct answer between the two brackets. بيقول لي substances that conduct electric current through the movement of its ions are space conductors. الأول الكوندكتورز يا إما تكون electronic يا إما تكون electrolytic. الإلكترونيك زي الواير بيكون فيها الكونكشن للإلكتريك كارنت عن طريق الإلكترونز، أما لو كانت سولوشن يبقى ده بسميها إلكترولايتك. يبقى هنا الإجابة هتكون إلكترولايتك كوندكتورز. نمبر 2 systems، ولما يقول لي system يبقى الإجابة هتكون يا galvanic cell يا electrolytic cell. طيب بيقول لي systems in which the conversion أو the conversion أو the changing of the chemical energy to electrical energy is completed as a result of occurring a spontaneous oxidation and reduction. قلنا أولاد السيستمز إما يكون galvanic إما يكون electrolytic. لو كانت galvanic بيحصل فيها spontaneous redox reaction، أما لو كانت electrolytic بيكون non-spontaneous. فبما إن هنا بيقول لي spontaneous وبيحول من chemical لإلكتريك، يعني بتعمل produce للإلكتريك current، يبقى نوعها galvanic cell. بيقول لي the electrode at which reduction process occurs in the galvanic cell. بص يا ابني، سواء كان الانود positive او negative بتكون البروسيس ثابته، يعني دايما اللي بيحصل عنده reduction هو الكاثود، اما اللي بيحصل عنده oxidation ده بيكون الانود. ودي اجابه السؤال اللي جاي. بيقول لي the electrode at which oxidation process in electrolytic cells occur، يبقى هنا بسميها انود. تعال نتكلم على نمبر 5. بيقول لي the moving material particles in melts or solution which are rich in electrons. طالما هي rich in electrons يبقى دي بتكون negative ion. طب لو قال لي poor in electrons تبقى دي positive ion. طيب the standard hydrogen electrode has a value of، طبعا بما انه standard hydrogen electrode اللي هو الشي فبيكون 0 لان ده اللي بنقيس بيه باقي الاليمنتس. When a quantity of electricity passes in the electrolytic cell connected in series، لو عندي أكتر من cell connected in series the mass of the formed elements as electrodes are proportional with mean the second law of Faraday مع equivalent mass. بيقول لي if the standard reduction potentials for zinc and nickel were negative 0.76 and the negative 0.23 volts respectively, thus EMF. طبعا هنا بما انه مديني reduction فبقول الاعلى reduction potential يعتبر كاثود والاقل يعتبر انود، فبقول ان reduction potential of cathode minus reduction potential of anode، يعني negative 0.23 negative 0.76 يطلع الانسر 0.53 فولت. طيب بيقول لي calculate the quantity of electricity in Faraday that necessary to deposit gram atom. وكلمة جرام اتوم معناها مول، وهنا لينا وقفة. لو قال لي مول يا ولاد لازم ادور على الفالنسي of the element. بيقول لي of aluminum during the electrolysis of Al2O3 اللي هو البوكسايت. طيب ال A اللي هنا equal 27. طيب اولا انا قلت لك لو سالني على لو قال لي في المساله سيره المول او الجرام اتوم لازم ادور على الفالنسي بتاعت الاليمنت اللي عايز اعمل له ديبوزيشن. طب الالومنيوم باين قوي هنا Al2O3، ال2 دي الفالنس بتاع الاكسجين وال3 ده الفالنس بتاع الالومنيوم، يبقى الالومنيوم هنا تراي فالنت. الرول بتقول لي ايه؟ بتقول لي ان الكوانتيتي اوف الكتريستي بالفاراداي بتساوي ال1 فاراداي تايمز الفالنسي. طب يا عم الالومنيوم انت الفالنس بتاعك كام؟ قال والله انا تراي فالنت، يبقى الكيو ايكوال 1 تايمز 3 ايكوال 3 فاراداي. طيب عندنا اللي بعد كده بيقول لي calculate the mass of deposited calcium at the cathode of a result of passing an amount of electricity of 96500 coulomb in calcium chloride والسي اي ب 40.
طبعا السي ب 40 ده الاتوميك ماس. طيب لما اجي احل المساله اركز جدا. ارجع للفيديوهات بتاعتنا على القناه، عاملين اسئله ريفيجن، عندنا 2 سيشنز على القناه، عاملين ريفيجن شامله وكافيه ووافيه لكل الافكار بتاعه تشابتر 4. اول حاجه هنا بحسبها، بجيب الايكويفالنت ماس. الايكويفالنت ماس بتساوي الماس نمبر او الاتوميك ماس على الفالنسي. طيب الاتوميك ماس ب 40 والفالنسي ايكوال 2 لان الكالسيوم كلورايد CaCl2. طيب تطلع بكام؟ ب 20. طيب ايه الرول اللي هطبق فيها؟ بيقول لي ان deposited mass equal equivalent mass times the quantum of electricity بالكولوم على 96500. طيب احنا هنقول ايه بقى؟ الايكويفالنت عندي ب 20 times 96500 over 96500، دي هتطير مع دي هيبقى لنا 20، يبقى اذا الديبوزيتد ماس بتساوي 20 جرام. Write down the cell expression اللي هي cell diagram of the galvanic cell that formed from Sn positive 2 Sn and Ag positive 1 Ag electrodes, and calculate EMF if the standard reduction potential for 10 والسيلفر are negative 0.14 and 0.8 volts respectively. أول حاجة هعمل المثلث أو التيبل اللطيف الظريف ده. عندي ال AG وعندي ال SN، ومديني في المسألة الريدكشن بوتنشال. الريدكشن بتاعت ال AG ب 0.8 وبتاعت ال SN أو ال 10 يعني نيجاتيف 0.14. هو مديني في المسألة مين؟ ريدكشن. الأعلى في الريدكشن هو الكاثود، إذا السيلفر ال 0.8 طبعا أعلى من النيجاتيف 0.14، يبقى ال AG يعتبر كاثود، يبقى ال SN أو ال 10 يعتبر أنود. أوكي؟ لما نيجي نكتب السيل دايجرام بنبدأ بمين يا ابني؟ بنبدأ بالأنود اللي هو مين يا حبيبي؟ اللي هو ال 10. يبقى هنا هيحصل له إيه؟ أوكسيديشن. يبقى هنا من SN0 سلاش SN بوزيتيف 2. يا مستر ده في المسألة قايل لي SN بوزيتيف 2 تتحول ل SN. يا حبيبي ما ده الريدكشن، بما ان التن هنا يلعب دور الانود يبقى لازم اعمل له اوكسيديشن، يبقى يتحول من 0 لبوزيتيف 2. هنا حصل انكريز في الاكسيديشن نمبر، يبقى ده الاكسيديشن. SN0 سلاش SN بوزيتيف 2. الاي جي بقى هو الكاثود، هيحصل لي ريدكشن يتحول من اي جي 0 او سوري من اي جي بوزيتيف لاي جي 0. طب الاثنين دي جت منين؟ بص هنا يا معلم، هنا 2 بوزيتيف وهنا بوزيتيف واحده، عشان اعمل بالانس حط هنا 2 وحط هنا 2. بس السيل دايجرام هيكون SN0 سلاش SN بوزيتيف 2 دي السولت بريدج 2AG بوزيتيف سلاش 2AG 0. طيب احسب لي الاي ام اف. هقول لك والله شوف من الجيفن مديك ريدكشن بوتنشال، فهقول ان الاي ام اف بتساوي الريدكشن بوتنشال للكاثود اللي هو الاي جي ماينس الريدكشن بوتنشال للانود اللي هو الاس ان، وكل اللي هتعمله يا بطل انك هتعوض. يبقى 0.8 ماينس 0.14 تطلع 0.94 فولت. طب لو قال لي does it produce electric current هقول له ايه نعم وماله produce. ليه؟ لان ال EMF is positive. برافو عليكي. give reason. The importance of the fuel cell to the rockets او ال space shuttles عامة. هقوله ليه؟ هقوله because its gaseous fuel اللي هو الهيدروجين والاكسجين is the same fuel used in launching rockets. يعني نفس الفيول اللي فيها هو نفس الفيول اللي بيستخدم في رفع الروكتس او any space shuttles. بيقول لي the lithium battery is more preferable to the lead acid battery. بص يا ابني، هو في سؤالين مشهورين جدا على الليثيوم ايون باتري لازم واحد فيهم يجيلك. يا اما السؤال ده هنا بيسالني على الليثيوم ايون باتري فاقول الادفانتجز بتاعتها او الاهميه او الميزه اللي فيها. ايه الميزه اللي عندك يا ليثيوم ايون باتري يخليكي احسن من الليد اسيد باتري؟ اولا تقوم ترد وتقول عشان انا لايت، يبقى هنا because it is lighter and store، شيل الواي يا ابني، and store a large amount of energy while it is small in size. يعني هي صغيرة وبتعمل storing للارج amount من الانرجي اللي هم كام يا حبيبي؟ 3 فولت. excellent. write the reactions that takes place in fuel cell. fuel cell هكتب الفاينل reaction 2H2 plus O2 هيدينا 2H2O. ده خلي بالك ان هنا كاتب النت ريزلت او كاتب التوتال رياكشن او الاوفر اول رياكشن.
طيب الليد اسيد باتري اللي تشارج with this charge BB plus PbO2 plus 4H positive plus 2SO4 negative 2 ودي عملية الديسشارجنج اللي بتطلع كهرباء. هيدينا 2PpSO4 اللي هو الليد 2 سلفيت plus 2H2O. طيب لما اجي اعمل التشارجنج بقى بوصلها طبعا بكرنت وبيحصل انعكاس للبروسيسز، يعني الانود كاثود والكاثود انود 2PpSO4 plus 2H2O والتشارجنج هيدينا PP عند الانود و PbO2 عند الكاثود plus 2SO4 negative 2 plus 4H positive 1 طبعا دولت الالكترولايت. طيب بيقول لي ليثيوم ايون باتري، هقول له عينينا جوز LiC6 plus COO2 discharging هيدينا C6 plus LiCOO2 وخلي بالك OO2 الأو الأولى صغيرة عشان الكوبالت رمزه CO والأو التانية بتكون كابيتال. طيب قال لي الميركوري سيل ZN0 plus HgO هيدينا ZNO plus Hg0. طيب بيقول لي if you have a copper spoon how can you plate it by a layer of silver we write down reactions that take place at both anode and cathode. وده سؤال من الأسئلة المضمونة في الامتحان، يقول لك سبون، يقول لك بقى ميدل، معاك جاج، مش فارقة طبعا. أنا اللي أعرفه إن الحاجة اللي هعمل لها بليتنج بوصلها كاثود، والحاجة اللي هعمل بيها بليتنج بوصلها انود، لان المعروف ان الانود بيتاكل ويروح يترسب على الكاثود. طيب الستبس clean the surface of the jug completely dip the jug او سبون، قلت لك بقى اي حاجة يعني dip the jug and the rod of silver into electrolyte اللي هو AgNO3 that contains the silver ions. Number 3 connect the jug to the negative electrode عشان يشتغل كاثود، والرود اوف سيلفر ميتال to the positive electrode عشان يشتغل انود. عند الانود هيحصل ايه؟ هيحصل اوكسيديشن والاي جي يتحول لاي جي بوزيتيف بلس الكترون يدوب كده جوه السوليوشن. عند الكاثود هيحصل ريدكشن، الايون بتاعت الاي جي تتجه نحو الكاثود ويحصل لها ريدكشن عن طريق جيننج الالكترون وتترسب على هيئه اي جي. يبقى انا هنا الانود داب اللي هو السيلفر وراح اترسب على الكاثود اللي هو الجاج او السبون. طيب هنا بيقول لي how we can obtain aluminum from bauxite، وطبعا الايكويشن ديت لازم تيجي لك في الامتحان وش ليه؟ يا اما يسالك على التوتال رياكشن، ده في الغالب بيسال السؤال ده، او يقول لك عليها كام جيف ريزن من الاسئله اللي غطيناها في الريفيجن. طيب البوكسايت ايونايز according to the following equation Al2O3 هيحصل له ايونيزيشن يدينا 2Al positive 3 plus 3O negative 2. طبعا هيحصل ان كل ايون يروح عند الابوزيت الكترود، يعني ال Al positive تتجه نحو الكاثود ويحصل لها ريدكشن، والO negative 2 تتجه نحو الانود ويحصل لها اوكسيديشن. يبقى عند الانود 3O negative 2 اوكسيديشن تدينا 3 على 2O2، ده الاكسجين جاز اللي بيأفولف عند الانود، وطبعا بيقابل الجرافايت ويحصل له كومباينيشن ويكون الكربون مونوكسيد والكربون دايوكسيد، عشان كده لازم اغيره. وهيطلع لنا على جنب بلس 6 الكترونز. 6 الكترون دي تقعد؟ لا طبعا، تتجه ويكتسبها الاثنين ايون بتاع الالومنيوم عند الكاثود ويحصل ريدكشن ويترسب على هيئه Al. طب التوتال رياكشن هجمع الايكويشن دي مع الايكويشن دي، هطير الايه الكومن، هطير ال6 الكترونز مع ال6 الكترونز، تبقى التوتال ايكويشن او الاوفر اول رياكشن 3O negative 2 plus 2Al positive 3 هيدينا 3 over 2O2 لو الأكسجين جاز at anode and the aluminum is deposited أو precipitated at the cathode. طيب pure copper 99% contains impurities. Show how it can be purified from impurities to obtain 99.95% copper اللي بستخدمه طبعا في المانيفاكتشرنج اوف الالكتريك كيبلز اللي بتوصل الالكتريستي. ممكن يجينا السؤال ده بطريقه تانية، يقول لي how can you obtain pure gold from a copper wire contains impurities of gold. طبعا دايما الجولد بيكون معاه كبر كimpurities. بص يا سيدي، اول حاجه عندي الانود عباره عن البوزيتيف بول وده عباره عن impure copper، يعني الكبر ده ويشاركه كام impurity اللي هم ال Fe والZN والAg والAu مولد سعادتك.
اما الكاثود اللي هو النيجاتيف بول اللي متوصل بالنيجاتيف بول اوف ذا باتري، ده عباره عن واير من البيور كابر درجه نقاوته 99% او 99.95. الالكترولايت دايما بيكون عباره عن سولوشن للكابر اللي انا عايز اعمل له بيوريفيكيشن، اكوا سولوشن اوف كابر سلفيت. طيب اول ما اوصل للباتري هيحصل للكبر سلفيت هيتفكك ويحصل له ايونيزيشن، هيدينا CO positive 2 plus SO4 negative 2. طيب عند الانود ايه اللي هيحصل؟ هلاقي ان الكبر ده هيحصل له اوكسيديشن ويتفكك ل CO positive 2 plus 2 الكترونز. طب عند الكاثود الكبر ايونز دي تتجه نحو الكاثود وتكتسب 2 الكترونز ويحصل لها ديبوزيشن على الكبر واير اللي هو بيور اصلا. يبقى انا كده خدت الكبر من الامبيور الكترود ورسبته على البيور كابر. طيب ايه؟ طب استنانا انت لسه عندك حاجات تانية. والله تعالى الزنك والايرن الاتنين تعالوا اهلا وسهلا هيحصل لكم اوكسيديشن. ليه؟ لان الاتنين عندهم اوكسيديشن بوتنشال اعلى من الهيدروجين فيحصل لهم اوكسيديشن يعني يدوبوا. يعني الزد ان هيحصل له ايونيزيشن يتحول لزد ان بوزيتيف 2 بلس 2 الكترون، والاف اي هيحصل له اوكسيديشن هو كمان يتحول لاف اي بوزيتيف 2 بلس 2 الكترونز. يبقى انا كده عندي زد ان بوزيتيف 2 عندي اف اي بوزيتيف 2 كان في الكبر بوزيتيف 2. الثلاثه يتجهوا نحو الكاثود وينادوا جميعا بالمساواه اعمل لنا ريدكشن. يوم الكاثود يقول لهم استنوا هعمل ريدكشن واحد بس فيكم اللي هو الاعلى في الريدكشن بوتنشال. يوم مين اللي يفوز؟ الكبر ايون. فيفضل الزنك والايرن يا عيني دايبين في السوليوشن ما يحصل لهمش ديبوزيشن عشان الريدكشن بوتنشال بتاعهم اقل. طب يا مستر انت لسه ما اتكلمتش على الجولد ولا الكبر. هقول لك وانا ما قلتلكش مش الاثنين دول انا عندهم اوكسيديشن بوتنشال قليل جدا، فده معناه ان مش هيحصل لهم اوكسيديشن اصلا فمش هيدوبوا فيحصل لهم ديبوزيشن يترسبوا at the bottom of the cell وبعد كده ممكن اعمل لهم عمليه ريموفنج. يبقى هنا while the impurities of anode are classified into two kinds more active impurities زي الايرون والزنك وهيحصل لها اوكسيديشن زي ما قلنا، اما الليس اكتيف دول do not dissolve and fall down in fall down the anode and removed from the bottom of the cell. ليه؟ because it is difficult to be oxidized. ليه؟ لان الاكسيديشن بوتنشال بتاعها قليل. طيب ايه بقى اللي انا هستنتجه او الامبورتنس اوف ذا purification اوف copper؟ اول حاجه ان انا obtaining of 99.95% purity copper. Number two, the possibility of separation of some rich minerals as gold and silver from copper ores. Draw the cell diagram of the galvanic cell in which the reaction occurs. Ni positive 2 plus Fe هيطلع Ni plus Fe positive 2. أنا من المعادلة فهمت يعني ال Ni positive 2 خرجت Ni 0 يعني حصل من positive 2 ل 0 كده الاكسيديشن بوتنشال قل او الاكسيديشن نمبر قل يبقى حصل ريدكشن. يبقى هنا ده معناه ان ده الكاثود والاف اي من 0 لبوزيتيف 2 يعني حصل له اوكسيديشن يبقى الاف اي ده هو الانود. اول حاجه السيل دايجرام قلنا الحديد هو الايرن هو الانود يبقى من اف اي 0 اف اي بوزيتيف 2 سولت بريدج ان اي بوزيتيف 2 لان اي 0. طب مين الانود؟ قلنا خلاص بقى الانود هو الايرن والكاثود هو النيكل. طب الكارنت الكارنت دايما من الانود للكاثود يبقى direction of the current ده from the anode اللي هو الايرن to the cathode اللي هو النيكل. How many minutes necessary for the following production of 10,500 coulomb from current of 25 ampere strength? Letter B, deposition of 21.5 gram of silver from a solution of silver nitrate by passing a current of 10 ampere strength. والله اول واحده هطبق الرول سهله جدا، بيقول ان بما ان الاي ايكوال كيو بالكولوم اوفر تي ده معناه ان التي ايكوال الكيو ب 10500 على ال 25 اللي هو الاي فيطلع لي ان الاي ايكوال 420 سكند يبقى بالمينت هقسم على 60 تطلع 7 minutes. دي اول واحده. الثانيه هنا هكتب الرول بقول هنا ان الايكويفالنت الديبوزيتد ماس تحت وهنا ال 96500 وهنا الايكويفالنت ماس والاي والتي. طبعا الايكويفالنت ماس بتساوي الماس نمبر على الفالنسي ومعروف ان الاي جي ب 108 ده الاتوميك ماس والفالنسي بواحد يبقى هنا بقول ان الايكويفالنت 108 اوفر 1
الاي ب 10 اوكي، والتي ده الانون، والديبوزيتد ماس ب 21.5 وعندي 96500. من الكلام ده يطلع لي ان التي بتساوي 1921 سكند. طب يا مستر جبتها ازاي؟ افكرك بالرول. قلنا ان لو عايز حاجه بخبيها وديفايدد على اللي جنبيها، مش عايز التي خبيها وخلي اللي جنبيها تحت، يعني اللي جنب التي اللي هو ال 10 وال 108 يكونوا تحت. يبقى ده معناه ان التي بتساوي ال 21.5 تايمز 96500 اوفر 10 تايمز 108 يطلع ب 1921 سكند. طب بالمينت هعمل ديفايد على 60 تطلع 32 minutes. طيب calculate the quantity of electricity in Faraday necessary to deposit 10 grams of silver on the surface of a fork through electroplating process. والاي ب 108 والكاثود رياكشن اي جي positive plus electron هيدينا اي جي 0. طيب ايه لازمه الايكويشن؟ انا بعرف الفالنسي بتاعها ب 1. طيب المساله دي ليها طريقتين للحل. في رول عظيمه بيقول لي ان الديبوزيتد ماس او الايكويفالنت الكوانتي ان فاراداي بتساوي الديبوزيتد ماس اوفر الايكويفالنت ماس. تاني الكوانتي اوف الكتريستي ان فاراداي ايكوال الديبوزيتد ماس اوفر الايكويفالنت ماس. يبقى لو عايز اجيب الكوانتي اوف الكتريستي ان فاراداي يبقى ده على ده. اوكي طيب هي الايكويفالنت ماس بكام؟ 108 اوفر 1 تطلع ب 108. يبقى الكيو ان فاراداي هتساوي الديبوزيتد ماس اللي هي ب 10 جرام divided ال 108 تطلع ب 0.9 فاراداي. في طريقة تانية طبعا من الجنرال لو. الجنرال لو بيقول لي ان كل 1 فاراداي بيعمل ديبوزيت للايكويفالنت ماس، يعني ال 1 فاراداي واعمل سهم واكتب قصادها 108 يبقى اكس فاراداي بيديبوزيت 10 جرام واعمل كروس مالتيبليكيشن يطلع لك نفس الرقم. تاني من الجنرال لو بقول ان الايكويفالنت كل 1 فاراداي بيديبوزيت الايكويفالنت ماس، يعني 1 فاراداي سهم 108 يبقى اكس فاراداي بيديبوزيت لل 10 جرام واعمل كروس مالتيبليكيشن يطلع 0.9 فاراداي. compare between each of the cathode and the anode in the galvanic and the electrolytic cell. طبعا دي حته بتغيب عن الناس رغم سهولتها. بص يا ابني الجالفانيك سيل الانود فيها بيكون نيجاتيف والكاثود بيكون بوزيتيف، اما الالكترولايتيك بيكون الانود بوزيتيف والكاثود بيكون نيجاتيف. دايما الانود بيحصل عنده اوكسيديشن بغض النظر هو نيجاتيف ولا بوزيتيف، والكاثود دايما بيحصل عنده ريدكشن بغض النظر هو نيجاتيف ولا بوزيتيف. ده كده كانت اسئله السكول بوك في تشابتر 4. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واتمنى نكون افدناكم باذن المولى سبحانه وتعالى، واي استفسار احنا تحت امركم.